ماما تلاقي. هلو. احنا رايحين على مكان كتير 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 حلو. كمان كتير قريب من بيتنا. هو اسمه هاوس دسميرس. هون اسمه هاوس دسميرس، وبالعربي يعني بيت البحر. هاوس دسميرس، ايوه بيت البحر. اوكي، حنصور لكم كل شيء رح نشوفه. كاتي شو رايحين نشوف؟ ديناصور. ديناصور. انا بقول رايحين نشوف سمكات فيش لا كمان حاوي. كاتي على فكره عامله شعراتها مثل شعراتي، بس شوفوا كيف انتكشوا. كيوس. طيب يلا قبل كمان كيوس. رح نشوف كمان القرش. والقرش كلس. مثل المرسوم على كنستك انت هون في قرش. بس يلا قبل قرش كرش اسمها رشا. بس قبل ما نبلش الفيديو شو بدنا نقول لهم؟ ما تنسوا تشتركوا بالقناة سلام. شوفوا كاتي شو عم تعملكم. شو في فوق؟ كروكوديل. شو يعني كروكوديل بالعربي؟ تمساح. ايوه. هلا ناطرين على الدور عشان ناخذ البطاقة، ناخذ الكارتة عشان ندخل فيها. يا كاتي شوفي السمكات، قربي عليهم قربي. واو شو حلوين. ليكي كاتي هدول شو صغار. اعملي لهم هيك، قربي على البلور، اعملي لهم هيك حركيهم. اعمل لهم كريم. برافو اكل بيجوا بالدنيا. برافو كاتي. شوفي اعملي لهدول. شوفي هدول اكبر شوي. شو هيدا شو هيدا يو. في مثلها هي مثل الجناحات. بس شو اسمها هيدي؟ شو ها؟ يلا ارفعي رجليكي كاتي طلعي فيني. يلا اجا هذا يتصور معك. طلعي فيني كاتي. هذا الكرسي. شو عم تعمل انت؟ عم تخوفه؟ كريستي ده شوفي على كنستك. طيب ما هو في قرش. شو عاملين ريحة سمك؟ كريستي شو عامل؟ مقلي لما بشوي. هلو. حية؟ يا شو حلو. يا حي عن جد فاضي. يا شوف شو كبيرة كريستي. حطي ايدك عليها كاتي. ما ندق على اللون عشان ما يفيقوا يمكن. عشان ما يتضايقوا. هاي شو هيدا تمساح؟ لا تمسح. عن جد مثل التمساح موديله. بس نايم. متمسح. هلا هاد نايم فتح عيونه. ايه ما نايم. حبيته كريستي للتمساح؟ ليه؟ التمساح الحقيقي. بس هذا التمساح ماما بيكون متمسح. يعني متمسح، يعني ما بيحس بشي. لك شو حلوة. بس في كمان كتير بطيئة. السلافات أصلا بطيئة بس هي كتير بطيئة. عن جد شي فوق الخيال. يمكن ما في ولا نوع سمكة مو موجود. بالحقيقة كتير حلوين. المكنة وين ما رحنا بنعمل فيها سوفينيرات. مين بده يعمله؟ كريستي لما انا للسوفينير ولا كاتي؟ اسمعوا لا تتخانقوا. بيطلع لنا شكل من هدول الاشكال، يا السمكة يا الكروكودايل يا التمساح يا ما بعرف شو، قرش كأنه. لا
معلي انا اعملها؟ استنى شوي استنى. هون بحطوا المصاري. يلا اقوى اقوى. وما رح تطلع اذا ما اعملها. اوبا واحد نزل. مامي انا بدي وفوق فين شو طلع لنا؟ شو هيدا قرش؟ فرس النهر. فرس النهر؟ مش هذا يمين كشتي. ماما كشتي. لا ماما لا ماما. ماما ما شكرا شكرا. ترى هيدا بنخبيه ذكرى انه نحن جينا لهون على بيت البحر، اوكي؟ يلا. واو الريحة فظيعة. شو هاي ريحة شو؟ شو حدا يا ليك فادي مثل ما هو واقف هون. شو هيدا؟ سعدان؟ وين عم بيصير؟ لا هو عم يسرق. لا هذا الولد عم يسرق. بس شو ها؟ ليك عم يحك ايده. كاتي شفتي؟ لا شو لك كتير حلو. يا تعال شوف بابا. كريستي تعال شوف التمساح الكروكودايل. تعي كاتي شوفي شوفي كمان شفت شيء. كيف بيجي حلوة؟ كريستي انت ليش خايف؟ تمساح. لا كتير حلو التمساح. كاتي بخوف شيء؟ شوفوا التمساح. ورجيتهم اياه. انا كتير حبيته على فكرة. كريستيان فوت يلا يلا فوت كريستي. بس كريستي واحد كاتي. طلع راسك يلا شو شايف يعني؟ كريستي فاتت كاتي. يلا استني كاتي طلعي فيني. انا فوت واقول لكم شو رح شوف. بس كيف بدي اسع انا؟ استني فكرة حالي صغيرة. شو حلوين عن قرب. كتير حلوين. كتير حلو الشعور تبعه انه الواحد يفوت لجوا. شوف السمكات عن قرب كتير مهضومين. ليه ما بتشبع؟ ليك حاطين له موزة. هاي متسطحة. ايوه متشطحة البيضة. ماما بس ليه ما بتشبع؟ ماما ما جعبالها تشبع. شوف لا هاي من جد انه بتحسي حالك جوا كتير قريبة منهم. هي هلا هيك كتير حاسة عم بتشوفهم عن قرب. ما عاد بدك تجي؟ ليه؟ يلا تعي يلا تعي. واو أكبر سمكة عن جد بالعالم. هي شوها؟ Aber was der dann sehr trotzdem nicht da. ليش ما بننزل لهون؟ يلا روحي. مين هاد؟ هادي ولو بدهم ياني اطلع 9 طوابق على الدرج. عن جد لسه في درج.
بركته. لا لا ما في حل غير اني اطلع. شو بدي شو هلا بنطلع لفوق بنشوف سمك. شو بدك تشوفي غير السمك؟ هاي شو شفتي كريستي خبرني. شو بنصدم؟ شو طلع؟ عم تمزحوا صح؟ آخر شي طلع عن جد بدنا نقعد على الكرسي ونحضر شو عم يحكوا عن السمكات. واو شو حلوة. لك شارع عن جد شو حلوة. بينا كل فينا طلع لبعيد.